قالوا ما يديهاش، نخلعهم بال cortège. Ça y est، عرفتوني الشاشة شيرات، جورجينا مرت كريستيانو. غادي نبدل لكم الاسم دروك parce que كثرتوا عليا الهضره. راكم في شحال نتوما تهضروا. الحمد لله يا ربي، صاحبي وبغاني ها داني وسكتوا. نتوما قعدوا تهضروا وقاعدين تقولوا كثرتوا عليا الحس. على بالكم عاود ثاني جبتوا هضره واحدة اخرى. دار لها خاتم سلك، دار لها simple، c'est tout. تيمومه وقيله اللي دارها لي عام اللي فات. هاو نحط لكم دروك les prix وندخلوا في les détails وكاع. بدا كريستيانو خوتي، حوسوا في جوجل السيرة الذاتيه، الثروه اللي راه خادمها وكاع. هو الحمد لله زعما كيما يقول لك حتى c'est vrai حتى تحطم هذا العام، ما كاس العالم وكاع، باش قال ça y est نستبيت، الحمد لله هداه ربي وكاع. بصح الواحد كيما يقول لك راني صابره. كي كنت صابره صبرت على كريستيانو، ما صبرتش على ça y est. ما تكثروش الهضرة وانتم ليكم قاعدين تقولوا جورجينو ما طلبت والو، طلبت غير خاتم تاع راني دايا كريستيانو. انايا هايا مشيت تلوم عليها اللي هي demander لك وكاع، هي مش دايا كريستيانو، عارفه بلي غير تجي ça y est صدمه. المهم هي على بالي درت لكم حبه تاع كلشي فات بالخف، بصح ça y est انا في شحال حنا نعانوكم عارفين. enfin ديت تمنيت، ça y est خلوني نعيش حياتي دروك. كريستيانو ما تنساش الخبز معاه.